هنا اجاو قالوا لينا دونك هضرنا على لامباكت. دونك كنا مونطري لامباكت ايفونتيوال. دونك اش يوقع؟ تنزلوا لو طو دانتيغي، وبطبيعه الحال اش يوقع؟ تطلع عندنا لا برودكسيون لا كونسوماسيون. دونك هذه هي مونطري، تقول ليه حيتاش قال لك مونطري ان امباكت ايفونتيوال دون بيس دو طو دو ريزيرف مونيتير sur la croissance de l'économie nationale. دونك هذا لو طو دو ريزيرف مونيتير غيكون على اطار لا بنك سنترال لصالح من غيمشي لصالح لي بنك. الوغ اوتوماتيكمون ملي غيمشي لصالح لي بنك ملي غيولي عندهم الفلوس غادي لي هذوك الفلوس. الوغ غادي ينزلوا لو طو دانتيغي. ملي غينزلوا لو طو دانتيغي غادي يوليو الناس يديروا لي يعني غيزعموا الناس على الكونسوماسيون، سواء غياخذوا دي كريدي دو كونسوماسيون، سواء غادي ياخذوا دي كريدي بور لانفستيسمون. وهذا غادي يخلي لا كرواسونس ايكونوميك تطلع. الوغ كي السؤال اللي كان قبيله في الاخر سي تري امبورطون، واش نكتب الاساتذه هكا؟ انا جو بريفير يتكتب على شكل افكار، ولكن يتزادوا جمل، يعني يتزادوا جمل باش يكون الامور اوضح. الوغ نكملوا في نفس الاطار، ديما في نفس التمرين باش هكا ما يكونش عندنا مشكل. دونك هذا بالنسبه للتمرين الثاني، الامور اللي ضروري نكونوا فاهمينهم في هذا ليكزومبل. الوغ دوزو معايا دابا لا كيسيون سويفونت. الوغ لا كيسيون سويفونت في هذا التمرين كانت كوم سوي. قال لك tout simplement déterminer l'équation de la droite. donc déterminer نعاودوا نرجعوا شنو هو المعنى ديال déterminer. فاش تيجيو يقولوا لي déterminer اش يقصدوا لي؟ هو شوفوا حيت هذا الدوكيمون تيتعطى من مع هذاك الكادر ريفيرونسيال. déterminer هي اش؟ trouver une donnée valeur date quantité idée principe règle en précédant par calcul déduction ou bien induction. تيقول لك déterminer يعني غتحدد واحد المعطى اللي غيسمح لك باش دير دي كالكول ودي ديدكسيون من بعد. نشوفوا هنايا قالوا لي ديتيرمين. اذا ديتيرمين عندها علاقه بزاف باش بالكالكول. دونك انا غنحدد واحد المعطى، وهذاك المعطى اللي غنحددو با يعطيني الحق باش ندير دي كالكول. الوغ هنا اش غيكون عندي؟ لان كي قلت لكم دابا بداو تخيلوا راسكم صافي وصلتي النهار الوطني، دونك بدات تفكر انت تجاوب على التمرين. صدق الجواب مزيان، ما صدقش الجواب قلب على اللي يصح لك، ولكن ديجا بدا تعرف راسك واش جاوبتي ولا لا. ما فيها باس، هز مره وطني خرجوا كامل، هز مره بحال هذه الطريقه اللي درت لكم هذه كاع احسن. راجع واحد الدرس باش ما توضرش بزاف، راجع واحد الدرس وهز دوك الوطنيات. راه تكون البارح حسيت ان او بوان ميم بوان كوف بوان ما فيك كاع الوطنيات دوك الوطنيات تهز فيهم التمرين. وي الشباب اسمح لي ما قطعتك، قلت لك هاد لي كوادغ لا مو في وي سلمى تقطع الصوت. سمعت قلتي لي لا ريغل ديال لا جوستيفيكاسيون تقطع الصوت. ما عندناش ما سمعتكش مزيان. مسيو، واش هاد السؤال ما كاينش في لي زيشونج اكستيريور؟ حيت انا لا ما عمرني صراحه ما شفتو في هاد الدروس. لا هو هدف تحت في هذا العام. ها هو تحت في ذاك العام. تحت فاش تحت ما قريناش حنا، هذا هو المشكل. لا ماس مونيتور. هو الا ما شفتو من عرفتش. ذاك العام شفتوه. دونك ذاك العام تحت فاش قالت لك مسيو، قالت لك سلمى فوالا واش واش عندنا في عندنا في لو الكادر. كادر. فوالا حيت احنا غنديرو اون برينسيپ. الوغ هو بالنسبه للكادر حنا نرجعوا للكادر ريفيرونسيال. دونك دغيا بصراحه انا ما عرفاش فاش من درس لا كاين. هو تيكون في الدرس ديال لي زيشونج فاش تحط، يعني ملي تنقراو لي زيشونج اه هو تما فين تيقرا ولكن معاهم. ولكن كاين اللي تيقرا في حنا الانترفونسيون. يعني نورمالمون راه ممكن يكون في الكادر ممكن لا، لان هذه صراحه ما تقنتش منها ولكن حنا فاش انا سولت الاستاذ ديال ليكونومي ديالنا قال لي ما عندناش، حيت نو دائما سي بون. كنلقاه وما كنعرفش نجاوب عليه. لا هو المهم حنا احتياطا نعرفوه دغيا، ولكن هو نورمالمون هذا العام يقدر راه محال واش حيت هو نورمالمون تيتقرا حتى لا بارتي الثالثه. ما عليناش، هو راه ساهل غنجاوبوا عليه بالزربه اش اللي عندنا. دونك فاش يعطيك هاد ليكواسيون حنا نقولها دغيا وغادي نفيريفي اليوم في العشاء غنجاوبكم في الجروب، لان الصراحه هاد القضيه ما تيقنتش منها. اما هو حيت نورمالمون تيتقرا فيهم كاملين. الوغ هنا باغي يكون عندنا سيغما اش دو اكس اي y i moins h moins n de x bar y bar. ها هو باش تفهموه. دونك تيجي يقول لك ديتيرميني ليكواسيون. شنو هي ليكواسيون؟ ديما اون ايكواسيون ديال ان دروات تتكون دو سيت فورم ا اكس بلس بي. صافي مفهوم؟ ا خصك تخدمها هكا بهذه الطريقه اللي بغيت نعطيكم معناها على سيغما دو اكس اي او كاري موان ان دو اكس بار او كاري. لان هذا بريسك انا ننتقل اليوم، ولكن احتياطا غنخدموه ورجعوا ليه من بعد. الوغ هنايا تيكون عندنا في هذا ليكزومبل
موان ان دو اكس باغ او كاري. الوغ انا في التمرين اصلا عندي اكس ايكغيك اي هي شحال 53.89 ان. الوغ شحال هي ان؟ شحال غتكون عندنا ان الا رجعنا لو دوكيمون؟ ان هي 1 2 3 4. هي شحال هي عدد السنوات؟ دونك شحال هي ان؟ هي 4. راه ساهل، راه هو ماشي صعيب. و اكس باغ عندي و ايكغيك باغ راه تعطيهم لك في المعطيات 2.87 في 4.9. وهذا الشيء كله حنايا باش نفهموا هاد ديتيرميني، يعني تتحدد في الاول اش الطريقه باش بتخدمها، تبدا دير لي كالكول ديالك. هنا قال لك ديتيرميني ومن بعد قال لك هاد ليكواسيون. دونك ها هي ليكواسيون y كالا اكس بلس بي، تخدم على لي دوني اللي بغيتي. دونك سيغما دو اكس اي او كاري اللي هي شحال 41.99 ناقص ان اللي هي اش 4 اكس بار او كاري، يعني في 2.87 لو تو او كاري. حسبوها بالآلة الحاسبة. دونك إلا حسبناها بالآلة الحاسبة، دونك نتوما ديما فاش تحسب تتبين ليهم في الامتحان ها لا فورمول، ها من بعد اش تقول لهم ها لابليكاسيون نيميريك وها الريزولتا، وهذه هي كالكولي ديما تيخصك تتبع هاد ثلاثة ديال المراحل. الوغ إلا جينا حسبنا هاد القضية غتعطينا تساوي ناقص 0.26. فهموها بين قوسين على الأقل، على قبل ما تعرف وقتاش تجيب، ولكن على العموم كونوا فاهمين. الوغ بي انا غنفيريفي اليوم غنجاوبكم على هاد لوك. الوغ ا اكس بلس بي، الوغ شنو هي بي؟ كيفاش غنلقاوها؟ غنعوض ب ايكغيك بار، غنعوض بشي نقطه اللي معروفه. الوغ بي غتساوي ايكغيك بار موان ا اكس بار. الوغ ايكغيك بار عندي شحال تتساوي 4.9 ناقص ا اللي هي ناقص 0.26، دونك تتولي زائد 0.26. وفي نفس الوقت سي بون، وفي نفس الوقت تيولي عندي اكس باغ. اكس باغ اللي هي شحال؟ اكس باغ اللي هي 2.87. انا نفيريفي الكادر ريفيرونسيال غابيدمون، ولكن على العموم ما فيها باس نتعلموا لهاد لا ميثود، انا ما تعرف باقي تابعين في دي كونكور، باقي تابعين في مال دي تروك، دونك حاول تكون عارفهم. الوغ هنا غتعطينا اش 5.64. واخا هو انا جو بونس في الغالب راه ما محتملاش، ولكن ناخذوها. دونك شنو هي ايكغيك؟ هي ناقص 0.26 اكس زائد 5.64. ومالوغوزمون ضاعت لانها سهله. شوفوا معايا السؤال الثاني اش بيعطيونا في السؤال الثاني. السؤال الثاني اش قالوا لنا؟ قال لك كالكولي لو تو فارياسيون بريفيزيونيل الا درنا 7%. الوغ اكس اش تعني؟ اكس الفارياسيون ديال البون بريفي، و ايكغيك هي اش لا ماس مونيتير. اذا الكريدي بونكير شحال هو اكس؟ اذا ها العلاقه درناها. دونك الا بغيت نعرف اشنا هي لا فارياسيون بروفيزيونيل ديال لا ماس مونيتير مقارنه مع الكريدي، دونك تنطبق غير هذه العلاقه. يعني بكل بساطه غنجي نقول ليه هنايا راه ايكغيك تتساوي ناقص 0.26 مضروبه فاش اكس باغ اللي هي شحال 2.87، وغادي نزيد لها 5.64. الا حسبنا هذا الكالكول غادي يعطيني بكل بساطه، يعني باش نستنتجوا اخر عمليه عندنا في هذا التمرين. دونك شحال بيعطينا هنا في هذا السؤال بكل بساطه؟ غيعطينا بالضبط 3.82%. هذا هو الجواب اللي بيكون عندنا في هذا البلوك. صافي مزيان الشباب. دونك بالنسبه لهذا التمرين هذا حنا كملنا غير باش بوغ افوار لابيتود ديال لي كيسيون كاملين، لانه ردوا البال يمكن يتحط في اي درس بحال هنا تحط لي بوليتيك. دوزو معايا دابا التمرين الموالي اللي تحط في الراتراباج ديال 2000 واش و19. شوفوا معايا هنا في 2019 شنو هما المصطلحات اللي استعملوا اش؟ شنو هذيك الكلمه الاولى؟ كاليفي، والثانيه غولوفي. illustré. صافي فوالا عطاوني كاليفيي وعطاوني في نفس الوقت اش؟ عطاونا كاليفي وعطاونا illustré. اشنا هي كاليفي؟ relever من لو تكست. فوالا ها هي رجعوا ليها دابا. illustré بعدا هي الاولى، هي وضح. éclairer à l'aide des exemples une notion. عقلوا عليها illustré يعني غتوضح بمثال une notion ولا ان برينسيپ غتوضح ليه. qualifier هي اش؟ associer une qualité à partir d'un ensemble de caractéristiques. يعني انك غتحدد ليا واحد السميه وهذا انطلاقا من واحد المعطيات. اذا كاليفي
اذا تنقلبوا على شي حاجه انطلاقا من مجموعه ديال المعطيات وغنعطيوها سميه. الوغ انا اش قال لي qualifier et illustrer la situation privée du marché monétaire. Qualifier واش et illustrer la situation اش la situation ديال الشباب ديال المارشي مونيتير. الوغ في نظركم هاد السؤال اللي تحت هنايا شنو هو الهدف منه؟ شباب Monsieur ما سمعتش لا كيسيون. لا كيسيون هي اش كاليفيي اي إليستري. يعني كاليفيي كي قلنا انك غادي تحدد عطاتي واحد السميه لهاد لا سيتياسيون ديال المارشي مونيتير في المغرب سي بون عطاتها واحد السميه واحد لو نو وإليستري غتوضح بدي زيكزومبل غتوضح علاش درتي ديك لا كاليفيكاسيون لهاديك السميه. الوغ هنا غنخلي لكم شويه تفكروا. وي شباب الصوت ما تيتسمعش مزيان. واش كتسمعني دابا؟ دابا مزيان. وي دابا مزيان. مسيو هذيك اون سو ليكيديتي زعما كاليفيه غنقولوا سو ليكيديتي. فوالا علاش غنقولوا اون سو ليكيديتي اشنا دونك حيت قال لك اش كاليفيي اي إليستري. كاليفيي انت جاوبتي عليها سي تري بيان. الوغ علاش غنقولوا دابا اون سو ليكيديتي؟ شنو هو الحاجه اللي غتخلينا نقولوا بان اون سو ليكيديتي؟ حنا وي يتقطع الصوت. الا كان ممكن سلمى تكتبي لي في الكونفرساسيون دغيا باش حيت الصوت تيتقطع. حيت الصوت يمكن تيتقطع ما تنسمعوش مزيان مالوغوزمون. كتبي لي في الكونفرساسيون ونعاود ندخل نشوف تسمع كلمه وتيتقطعوا الاخرين. دونك جو في فوار جوست. Alors, la réponse c'est le besoin de liquidité. Voilà, voilà. Alors هنا دونك هنا هضرنا بان اللي اون سو ليكيديتي. الوغ علاش؟ لان قال لك إليستري. اذا خصني نبين ليه باكزومبل. خصني نقول ليه علاش وبالاعتماد على ان اكزومبل. يلا نخليكم تفكروا مزيان في هاد لي كا. مسيو وي دابا تنسمع مزيان سي بون. واش لا تنسمعك مزيان تنسمعك مزيان دابا. ليكيديتي اون ديبيت تجي كلمه وتتمشي الاخرين. دونك عاود كتب لي في الكونفرساسيون باش نشوف لي صيفطي ميم تو الموند باش كلشي نيتي يشوف لا ريبونس ديالك باش هكا نعطيو شنو هو اللي مطلوب. كاليفي حنا قلنا كاليفي انه راه الي اون سو ليكيديتي. مسيو ما غاديش نديروا لا كومباريزون بين هذيك 2018 و 2017. 2017 كان ليكيديتي 40.9 وفي 2018 69.7. ولكن هما هنا قال لك كاليفي. قال لك كاليفي يعني غادي تقول لي شنو هو المشكل. يعني لا كاليفيكاسيون يعني بحال الا رجعتوا معايا انتم شوفوا شنو هي كاليفي. ليكيديتي بونكير فوالا شي كاليفي هي اش اسوسي اون كاليتي ا بارتير دان انسومبل دو كاركتيرستيك. اذا غادي تجي تعطيني اش انطلاقا من مجموعه المعطيات مجموعه المميزات غادي تعطيني اون كاليتي. اذا اشنا هما لي كاليتي ديال مثلا نقول المارشي مونيتير. يا اما غيكون اش فيه اكزيد دونك غيكون فيه ديفيسي يا اما غيكون عندنا دونك جوج الحالات اللي ممكن نلقاو. الوغ هنا غادي نبغي اكسيدون يا اما ديفيسي يا اما اكسيدون. اذا هنا شوفوا بالضبط اشنا هي الحاله اللي عندكم. بوزوان ديفيسيت فوالا. دو. الوغ فينا عطوني ليلوستراسيون ديالها سي تري بيان. عطوني دابا ليلوستراسيون ديال هاد البوزوان د ليكيديتي. في 2018 كان لو بوزوان تاع ليكيديتي 69.7 وفي 2017
المهم زاد. وي دونك زاد. الوغ علاش غنقولوا بانه زاد هنايا؟ مسيو عندنا تما atteindre au moins 69 راه تزاد كنبل غير 40,9. في 2017. Alors là, je gagne l'IA. Donc, selon Banque le Maghreb, dès la fin de 2018, le besoin de liquidité de banque atteindre en moyenne donc 69,7 contre 40,9. يعني أنه تزاد le besoin. يعني تزاد le besoin حاجة زينة ولا حاجة خايبة بالنسبة لنا؟ حاجة خايبة. حاجة خايبة. فوالا. ولكن قالوا لي راه تزاد ليكسيدون، راه كنت غنقول بأنها حاجة اللي هي مزيانة. فوالا. ألوغ أنا تزاد le besoin يعني تفاقم le besoin. Au terme de 2000, donc il sera creusé. 2019 ما تتمناش. Le déficit de liquidité على caractéristique الأولى حيت قال لك illustré انطلاقا صافي أمثلة انطلاقا من دي caractéristique. ألوغ إلا نكملوا بنفس الطريقة. ألوغ هنا من بعد جاو هما يقولوا لنا بأنه donc en 2018 il dû à la hausse de la circulation fiduciaire pour au moins deux raisons. D'une part, la concentration des événements. Donc, à manière, c'est une illustration. Et là, j'ai chiqué. C'est bon? Alors, il a رجعنا. Donc, alors, رشنا هما الحوايج اللي تيبانوا. دونك هادشي كله اللي تزاد في الاخر ما غيعطيناش بزاف لي دوني، ولكن ليليستراسيون اللي غنديرو اذا اما انه غيكون اش اون سور ليكيديتي الا كان عندنا ان اكسيدون، او لا تيكون اون سو ليكيديتي في الحاله فاش يكون عندي اش هنا في الحاله ديال ليكسيدون، وهنا في الحاله ديال اش ديال لو ديفيسي. اذا انا هنايا اش غنقول ليه؟ لو مارشي كاليفي، اذا غنعطيه اون كاليتي. الوغ الي اون سو ليكيديتي. علاش؟ كار قال لك عطيني شي خاصيه اللي تتاكد هاد لا كاليفيكاسيون اللي عطيتي. كار الى ان كار il va atteindre هاد لو مارشي شحال 69 virgule 7 milliards de dirhams. دونك هنا غادي نعطيو هاد لو كا ونعطيو هاد لا ريبونس بهاد الطريقه. دونك هذا هو الجواب اللي حنا غادي خصنا نبداو. سي بون. الوغ هادو هما المعطيات الاولين اللي غير خصنا نكونوا عارفينهم. دونك من جهه سي بون. دونك هذا من جهه. الوغ جو في فوار لي ريبونس اللي كانوا عندكم من جهه اخرى، حيت انا سا مانتيريس انكم تولفوا نتوما تجاوبوا على هاد لي دوني. فوالا لو بيزوان. دونك besoin de liquidité donc va atteindre une en moyenne. Voilà, donc هنا exactement donc هي الجمله اللي خصو تكون parfait. donc هذا هو اللي مطلوب. دوزو معايا دابا دو كوز اكسبليكون سيت سيتوياسيون. علاش عندنا هاد لا سيتوياسيون؟ اش قال لي غولفي؟ دا صافي غولفي باينه. اذا اشنا هما لي كوز اللي تيخليو لو ديفيسي؟ راه باينين لي كوز اللي تيخليو لو ديفيسي، يعني انه مثلا كان استهلاك ديال دوك لي دوني. دونك لي كوز اللي تيعطيو هاد المساله. دونك تيمكن عندنا يكون استهلاك ديال لا ماس مونيتير بواحد الطريقه اللي كبيره. كاين لونديتمون مشينا خلصناه به. دونك شي حاجه من دوك لي كونتر بارتي استعملناها. الوغ هنا قال لك عطيني اون كوز اللي غتفسر هاد المساله. وي شباب. سمعتش السؤال. ها هو غولفي دو كوز اون اكسبليكون سيت سيتوياسيون. يعني دي كوز اللي تيشرحوا لنا هاد الوضعيه اشنا هما. يلا نعاودو نقراو. هنا اشنو هما المشاكل اللي تيخليو هاد الوضعيه كاينه؟ اذا المشاكل غتكون مرتبطه بانه ما كايناش اون
في نظركم شنو هما المشاكل اللي خلاو بانه كاين هذا لو ديفيسي؟ شوفوا معايا مزيان، نعاودو نقراو التكست. الوغ هنا قال لك سولون بنك المغرب دونك اون 2018 عندنا هذا لو ديفيسي مقارنه مع 40.16 وقال لك بانه راه غادي يطلع لاش ل 72.1 2019 و 86 في 2020. هذا لو ديفيسي غادي لو ديفيسي دو ليكيديتي ها هو شتو هنا يجي على هوس دو لا سيركيلاسيون فيدوسيير. اذا ها وحده هنا اش اللي غادي نقول لهم؟ اول وحده هي اش؟ لا سمحوا لي انا ماشي في هذا البلاصه خصنا نجاوبوا هنا. الوغ اول حاجه هي اش هي؟ لا هوس، حيت هذيك الكلمه ديال ايدو يعني ان هاد لو ديفيسي راجع لاش؟ لا هوس دو كوا؟ دو لا سيركيلاسيون فيدوسيير، يعني ان الناس تيستعملوا بزاف الفلوس اكثر ما يستعملوا الطرق الاخرى، يعني تيستعملوا الفلوس الاوراق النقديه. دونك فوالا une probable fuite de liquidité pour des achats de devises. هذا سبب اخر. l'achat ديال اش؟ ديال لي devises. هذا سبب اخر حتى هو واضح. sur le marché informel. يعني المارشي انفورميل يعني القطاع الغير مهيكل. دونك هذوك اللي تيكونوا تيتبادلوا بانظمه اخرين دونك تيحاولوا يديروا لي شونج. الوغ اي سو اون بريكوسيون صافي راه هما جوج اللي بغاو راه لقيناهم. يمكن يزيدوا دوطخ يعني يمكن نلقاو حالات اخرين بحالاش. دونك هنايا غادي يكون عندنا مجموعه ديال العمليات اللي ضروري ناخذوا. دونك فوالا. الوغ دوزو معايا دابا لا كيسيون سويفونت. قال لك مونطري ان ايفي ايفونتويل de cette situation sur l'investissement privé. عطيني شي حاجه نظركم كيفاش غنبينوا هاد لي في. الوغ نقصنا الديفيسي بونكير، دونك نقصات لا ماس مونيتير، ولات عندنا ليكيديتي اللي هي ضعيفه، طلع لو ديفيسي بونكير. اش يعني لنا هذا؟ اذا ولا عندنا بوزوان د ليكيديتي. شنو هو التاثير ديالو على لانفستيسمون بريفي؟ يعني بحال السؤال اللي تحت في النص صافي. الوغ هنا اش بيكون عندنا؟ لا بيس ديال لا ليكيديتي اش تعني؟ عطاتنا لابس ديال لا دوموند. فوالا علاش غتولي ديك لابيس ديال لو دوموند قبل ما حيتاش نقول لابيس؟ فوالا سي بيان راه كنحسن فهمو مونطري. علاش بتولي لابيس ديال لا دوموند؟ حيتاش ما عادش تكون لا كونسوماسيون. علاش ما غاتكونش لا لا دابا ما عادش يبقاو لي كريدي، ما كاينش لي لي كريدي؟ اش غدير البنكه؟ البنكه لوغمونطاسيون ديال لو طو دانتيغي. دانتيغي. انا غادي تطلع لو طو دانتيغي، غادي تهبط لا دوموند، غتهبط لا دوموند، تهبط لا دوموند دو لا كونسوماسيون، كونسوماسيون. غادي يهبطوا لومبلوا حتى هي تهبط. فوالا. الوغ الا هبطت لا دوموند دو لا كونسوماسيون واش غنبقاو حنا تنديروا لا برودكسيون؟ هذا غيعني لا بان لا برودكسيون غتهبط، يعني بان الانفستيسمون بريفي حتى هو اش غيوقع ليه؟ غادي صافي، يعني غيولي ليميت. اذا هذا من جهه. اذا الناس ملي غادي تطلع لهم لي بونك ملي غتطلع لهم لوطو ما باقيش غيزعموا يديروا دي كريدي ولا ما زعموش يديروا دي كريدي، غتولي هاد المساله بهذا الشكل. غولفي ان اكسيون دو بوليتيك مونيتير. حنا نرجعوا شفتوا انا اش اللي بغيت نوصل لكم؟ الاسئله تيتعاودوا. واش فهمتوا؟ ما لاحظتوش هاد الاسئله اللي في دابا هما كيتعاودوا. ياك شفتوا ديما كيتعاودوا. كيما تيتعاودوا؟ غولفي يلاه تزاد في هذيك كاليفي إليستري اللي بغات تبرزتكم وماشي صعيبه، يعني راه لا اللي باينه. راه عارفينها هي هذيك كاليفي. فوالا، يعني ما غتقول ليه اون سور ليكيديتي ولا اون سور ليكيديتي، يعني واش عنده ديفيسي ولا ما عندوش. الوغ شوفوا دابا لاكسيون اللي دارت ليطا اش قال لك؟ قال لك مباشره هنا اول حاجه غادي ناخذوها. قال لك اسيدي شنو هي لاكسيون اللي دارت ليطا؟ ديال لي لانجيكسيون. لا نقراوها. فوالا اش قال لك؟ une fuite de liquidité et d'autre part une probable fuite de liquidité pour des achats de devises sur le marché informel. Ah ouais, d'accord. Alors on se précaution donc d'un nouveau élargissement de la bande de fluctuation dans le cadre de la réforme du cours de régime. Face à cette situation, هي باينه شنو نفس الجمل نفس الهضره. Face à cette situation بام اوغمونتي سي لانجيكسيون. لا نفس الدوله نفس العام. دونك راه لي زاكسيون اللي بيتحطوا بحال في هذا الامتحان راه نفسهم. اذا اش غادي دير ليطا؟ هما اش؟ لانجيكسيون. اذا ما فيها باس نتكلموا على اش وقع ذاك العام بالنسبه للمغرب في 2019 شنو هما لي زاكسيون ديال البام. دونك هنا اش غادي نقول ليه؟ فوالا ها هي لا كيسيون سويفونت اللي حطوا لينا ديال غولفي اون اكسيون. وباين حتى ان لي زاكسيون كديرهم
لابام لا لابام بام وما تجي ما تيجيو تيقول لك لابام لا اوغمونتي بام ولا فوالا اغمونتي لانجيكسيون نفس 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 الهضره. اذا فهمتوا الدراري من تيقول لك استاذ راه دابا هذيك بوليتيك ما عرفتش مونيتير. علاش عندي تخوف لي يكون دابا شي تغيير ولا شي حاجه. لا لا شوفوا فاش غينفعكم الا كان التغيير بدلوا ولا تخلعتي دابا وما رجعتيش. انا بالعكس باش ما قريت وشفت معطيات اكثر راه غادي نفهم اكثر اش غيكون في دابا في المشكل الثاني. اذا انا قاري الدرس ديالي راه شوفوا غير هذا شتي هذا البتي دوكيمون، هذا البتي دوكيمون هذا راه غتلقاونا تنهضروا عليه، غنهضروا عليه ديريكت راه هو اللي تيتحط في الوطنيات بواحد النسبه كبيره. اذا الا شديتو مزيان راه تنولي فاهم. ولا لاحظتوا حتى أستاذ، كاع واحد الانسان كاع ما قاري ليكونومي بيجيب لك بلا سيدي راه هذا السؤال فاس سيتياسيون بام اوغمونتي يقول لك راه هذه هي لاكسيون اللي دارت البام. ياك فهمتوا؟ آه. فوالا. كان قال لنا الاستاذ يقدر يحطوا لنا هذا العام على لا لوا د فينونس ديال 2020 يمكن ما عرفتش ما عنديش هادشي الصراحه قال ما لنا. نقدرش ما نقدرش نقول شي حاجه حيت هما ديما تحطوا بلاني ان موان زون. ديما تيحطوا بلاني ان موان زون ولكن ما عرفتش هذا العام كلشي يمكن يكون مختلف. غير هو يقدر يقول لك لاني بروشين اللي بيكون يمكن ممكن راه حتى يهضروا بحال دابا هنا في هذا العام في 2019 راه ذكروا 2019 راه تذكرات دونك ممكن. اه فوالا. الوغ هنا ان اوبجي اش قال لك دابا دونك صافي بين لاكسيون. الوغ ندوزو دابا لوبجي انترميديير ولوبجي فينال. لوبجي فينال ديما تيقيس وحده من اربعه. لا كرواسونس لو الديفيسيت ديفيسيت و لو شوماج الشوماج والانفلاسيون. انفلاسيون. الوغ هنا اش قال لك داروا هاد لافونس شنو هو الهدف ديالها باش انه تكون عندنا via des opérations prêtes garanties accordées dans le cadre du programme de soutien de financement des petites et moyennes entreprises. اذا هنا الهدف هو اش باين. اذا بيتطلعوا في لي بتيت اي موين انتربريز. اذا الهدف في هذه الحاله هو اش هو لا croissance économique. متفقين؟ دونك الهدف في هذه الحاله هو اش هو تكون عندنا لا كرواسونس ايكونوميك. ملي غادي نخدموا هذيك لي بتيت زونتربريز تيعني بان حتى الشوماج اش تيوقع ليه ينزل. مزال لوبجيكتيف انترميديير راه هو باين هو اش هو اننا درنا دوك يعني انه خصهم باش يديروا لي باش يوصلوا لهذا لو كا. اذا خصهم ينزلوا من لوطو اش دانتيغي دانتيغي. اش اخر يطلعوا لا ماس مونيت. مونيتير ويطلعوا في نفس الوقت اش لا ليكيديتي بونكير. صافي. الوغ هادشي شفتوا دابا البوليتيك مونيتير كيفاش غادي راه نسبيا بسيطه. صافي الشباب. الوغ اليوم غادي نكملوا نيت دابا باش ان شاء الله من بعد دونك فوالا دونك هنا. الوغ هذا هو اللي مطلوب عندنا ان شاء الله في هاد ليكزيرسيس. الوغ غادي نكملوا نيت دابا ان شاء الله باش دابا غتكون عندنا لوطخ ريونيون ونتمنى لكم التوفيق. صافي مفهوم. حنا خدمنا وطنيات ديال 2019 بجوج هادي استدراكيه جو بونس راه بدا تيبان ليا اشكال مزيان ماشي مشكل. سي كلير الشباب. وي مزيان. Très bien. Donc à la prochaine, Inch'Allah. برافو. Voilà. Et on continue par le même principe. أنا راه درت l'enregistrement غادي نحطو لكم إن شاء الله في اليوتيوب وفي الفيسبوك إن شاء الله.